نفس هذا باسكل اصفر، نفس هذا من صدق. شلون البايسكل؟ يا لون تريده؟ اريد لون اصفر. اصفر؟ أي. بس الاصفر مال البنات. أي. انت مو رجال وعندك عضلات. لون ازرق نفسه. ازرق؟ زين، انا ما اجيب لك الا بشرط، ها؟ شو الشعر؟ الشرط اذا هذا الفيديو يحصل 1000 like لا. و1000 اشتراك، انا اجيب لك. لون ازرق. بايسكل لون ازرق، متفقين؟ ها، هسه انت قل للمشاهدين اريد 1000 like و1000 اشتراك على هذا الفيديو، ها، وحتى بابا يجيب لي بايسكل لون ازرق. يلا قل لهم. شو اقول لهم؟ انا قلت لك هسه انت مو تريد بايسكل؟ شنو الشرط اللي انا انطيتك اياها؟ الله، المتابعين. شو يريدون المتابعين؟ الا like، اشتراك. like واشتراك، ايش كم like؟ 1,000,000 اشتراك. هسه ما يقدرون 1,000,000، احنا نريد 1000. 1000. يلا قول لهم 1000 like. 1000 like. وش كم اشتراك؟ وش كم اشتراك؟ 1000 اشتراك. 1000 اشتراك. يلا اجيب لك بايسكل، متفقين؟ متفقين. زين، واذا ما جبت لك؟ عادي. ها؟ عادي. ها، زين، هذا بايسكلك مكسر، هسه انت اللي توقع من عنده وقمت تصيح بابا انقذني. بابا ساعدني. لان البايسكل تعبان. هسه خل اصور البايسكل مالتك، خلي يشوفوا المتابعين. وخر، باعوا، هذا البايسكل مال حمودي. انتم شو تقولون؟ اشتري له؟ اترك رايكم بالتعليقات، شو تقولون؟ اجيب له بايسكل لو ما اجيب له؟ هذا الموضوع عايد لكم. حمودي، تريد المتابعين يكتبونه بالتعليقات اجيب لك بايسكل؟ ها؟ شو يكتبون؟ like، اشتراك. لا، اقول لهم كتبوا بالتعليقات جيب الحمودي باسكل. كتبت بالتعليقات جيبوا الحمود وباسكل، و bye bye. bye bye.